النهاردة احنا هنتكلم عن قصة جميلة قوي الكل بيبحث عنها وعن مشاكلها وعن حلولها. النهاردة انا هخلي الراوي يقول لكم ازاي حليت المشاكل دي وازاي هنبدأ القصة سريعا. ومعاكم عمرو يوسف ودي قناتي رحلة في الواقع على اليوتيوب. ما تنساش بقى الاشتراك، ما تنساش الشير، ما تنساش اللايك، ويلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة للنهاية، لأن ما ستسمعه الآن ليس مجرد اعتراف، بل صرخة من قلب عاد من الموت دون أن يموت. في لحظة واحدة انقلبت حياته رأساً على عقب، من زحان الشهوات إلى سكون السجادة، من ظلمة الحانة إلى نور الفجر. هذه ليست حكاية خيالية، بل رحلة رجل واجه نفسه فانتصر عليها. ستتغير نظرتك لكل شيء حين تسمع كيف سقط وكيف نهض وكيف صار النور الذي أنقذه هو ذاته الذي أضاء قلوب الآلاف بعده. ابقى حتى النهاية، لأن النهاية ليست كما تتخيل، بل اعتراف رجل عاد من حافة الجحيم وهو يحمل في قلبه ضوءا غير حياته للأبد. كان اسمه سليم، شابا وسيما عاش حياته كأنها حفلة بلا نهاية. كل ليلة يطارد لذة جديدة، وكل صباح يهرب من نفسه أكثر. الضحكات من حوله كانت كثيرة، لكن داخله كان فارغا كمدينة فقدت الكهرباء منذ زمن. لم يكن يصدق أن السعادة يمكن أن تأتي دون ضوء باهت من الخطيئة. في يوم بارد جلس وحيدا في سيارته، المطر يضرب الزجاج بعنف والظلام يبتلع الطريق. أمسك هاتفه يتنقل بين صور لا تهمه ورسائل بلا معنى، ثم رأى إشعارا غريبا على الشاشة: تذكير، اليوم صلاة الفجر في المسجد القريب منك. ضحك بسخرية وقال في نفسه: أنا في مسجد بعد كل ما فعلته؟ مستحيل. لكنه لم يعلم أن القدر بدأ يغير طريقه في تلك اللحظة. مرت دقائق ثم انطفأت السيارة فجأة. حاول تشغيلها بلا جدوى، الهاتف نفذت بطاريته، الليل أصبح أكثر سوادا من ذنوبه. وفي تلك العزلة انطلقت من صدره شهقة خافتة كأنها أنين طفل ضائع لم يستطع كتمها. انفجرت دموعه بلا إذن. لأول مرة منذ سنوات بكى كأنه يتطهر من كل ما لوث روحه. خرج من السيارة يسير بلا وجهة حتى لمح ضوءا خافتا عند نهاية الشارع. كان باب مسجد صغير مفتوحا رغم المطر. اقترب بخطوات مرتجفة كمن يطرق باب السماء للمرة الأولى. عندما وضع جبينه على الأرض شعر أن العالم كله توقف. كل الذكريات، كل الوجوه، كل الذنوب انكمشت أمام كلمة واحدة خرجت منه أمسا: اغفر لي يا رب. لم يشعر بعدها بالزمن. مرت الدقائق كأنها أعوام من الصفاء. هنا رفع رأسه، كان وجهه مبللا بالدموع، لكن داخله مضاء بنور لم يعرفه مثله قبل. تغيرت حياته بلا شعارات، بلا ضوضاء. أغلق الأبواب القديمة وفتح نافذة نحو نفسه الجديدة. صار يبتسم دون سبب لأن السلام أصبح جزءا من صوته. كان إذا مر بجانب المكان الذي ضاع فيه يبتسم بحنين لا بالخجل، ويقول لمن يسأله عن السر: كنت أبحث عن السعادة في الخارج حتى وجدتها ساجدة داخلي. مرت السنوات وسليم الذي كان يهرب من المساجد صار يقف أمامها يدعو الشباب ألا يقبلعوا كما ضاع هو. قصته انتشرت لا لأنه كان مثالا، بل لأنه كان بشرا سقط ثم نهض وهو يحمل نورا يكفي لإنارة قلوب كثيرة بعده. وفي آخر لقاء مصور له قبل وفاته بعامين قال جملة لن تنسى: الظلام لا يهزم إلا إذا حملت مصباحك من الداخل. لا تنتظر أحدا يضيء لك الطريق، لأن التوبة ليست نهاية، إنها بداية حياة لم تولد بعد. بعد أن تبدل كل شيء في داخله بدأ يرى تفاصيل الحياة بعين جديدة. كان الصباح مختلفا، الهواء له نكهة غريبة كأن النسيم يهمس له: أعيد خلقك من جديد. في الشوارع التي كانت تملوها الضوضاء صار يسمع صمتا مريحا
كأنه موسيقى السماء. لم تعد الأماكن التي عرفها سابقا تجذبه، ولا الوجوه التي كان يلهث خلفها تغريه. صار يكتشف أن الهدوء أعظم من أي ضجيج، وأن العزلة ليست هروبا بل لقاء مع القلب الذي أهمله طويلا. في أحدى الليالي بينما كان يمشي قرب البحر، لمح شيخا مسنى يجلس على صخرة يقرأ من كتاب صغير. اقترب بخطوات خجلة فرفع رأسه وابتسم كأنه يعرفه منذ زمن بعيد. قال بصوت ناعم مطمئن: يا بني، النور لا يورث بل يزرع في صدرك كلما صدقت نيته. جلس بجانبه يتأمل الموج وهو يرتطم بالصخور. فهم وقتها أن التوبة ليست لحظة واحدة بل طريقا طويلا من الصراع الصامت بين الظل والنور. الشيخ حدق في عينيه وقال: إذا أردت أن تبقى نقيا فاغسل روحك كل فجر بندم صادق، ولا تدعي الغفلة تنبت من جديد. منذ تلك الليلة تغير مساره تماما. بدأ يسافر إلى القرى النائية، يزور المحتاجين، يساعد العابرين دون أن يذكر اسمه لأحد. كان يحمل في جيبه ورقة صغيرة كتب عليها بخط مرتجف: ذكر نفسك دائما من أين خرجت حتى لا تعود إلى هناك. مر عامان والطمأنينة أصبحت رفيقته التي لا تفارقه. في كل مكان يذهب إليه كان الناس يشعرون بشيء غامض يبعث الطمأنينة من حضوره فقط. لم يكن واعظا ولا خطيبا، لكنه كان مثالا حيا أن الرحمة تغير المستحيل. في إحدى الليالي بينما كان يمشي قرب البحر، لمح شيخا موسونا يجلس على صخرة يقرأ من كتاب صغير. اقترب بخطوات خجلة فرفع رأسه وابتسم كأنه يعرفه منذ زمن بعيد، وقال بصوت ناعم مطمئن: يا بني، النور لا يورث بل يزرع في صدرك كلما صدقت نيته. جلس بجانبه يتأمل الموج وهو يرتطم بالصخور. فهم وقتها أن التوبة ليست لحظة واحدة بل طريقا طويلا من الصراع الصامت بين الظل والنور. الشيخ حدق في عينيه وقال: إذا أردت أن تبقى نقيا فاغسل روحك كل فجر بندم صادق، ولا تدعي الغفلة تنبت من جديد. منذ تلك الليلة تغير مساره تماما. بدأ يسافر إلى القرى النائية، يزور المحتاجين، يساعد العابرين دون أن يذكر اسمه لأحد. كان يحمل في جيبه ورقة صغيرة كتب عليها بخط مرتجف: ذكر نفسك دائما من أين خرجت حتى لا تعود إلى هناك. مر عامان والطمأنينة أصبحت رفيقته التي لا تفارقه. في كل مكان يذهب إليه كان الناس يشعرون بشيء غامض يبعث طمأنينة من حضوره فقط. لم يكن واعظا ولا خطيبا، لكنه كان مثالا حيا أن الرحمة تغير المستحيل. في أحد صباحات تلقى رسالة من شاب مجهول تقول: أنا كنت نسخة منك، والآن أحاول أن أكون ما أصبحت عليه. حين قرأها ابتسم وعيناه تدمعان، ثم رفع رأسه نحو السماء وقال همسا: يا رب، لو كان نجاتي سببا في نجاة غيري فقد عوضني عن كل ما مضى. وفي ليلة شتوية هادئة وجد سليم في سجوده الأخير، جبينه على الأرض وابتسامة خفيفة تزين وجهه، كأنه نام في سلام لم يعرف أحد منذ قال. وانتشر الخبر سريعا، وامتلأ مسجدها الذي أحبه بوجوه لم يراها قط. بكى كل واحد منهم دون صوت، لأن كل واحد منهم رأى نفسه في رحلتهم. لم يكن موته حزنا بل وعدا صابتا أن النور لا ينطفئ حين يخرج من قلب طاهر. ومنذ ذلك اليوم بقيت قصته تروى في المساجد، المدارس، البيوت، تقال بصوت خافت كلما ضل أحد طريقه، كأنها وصية من إنسان انتصر على نفسه ثم رحلها مبتسما. ترك وراءه ورقة مطوية بعناية، حروفها خافتة كأنها نقشت بأنفاس لا بالحبر. كانت تقرأ كأنها ضوء يتكلم لا صوت يسمع: إلى من يأتي بعدي؟ إن مررت بليال لا تنتهي وابتلعتك العزلة وتاهت خطواتك، فتذكر هناك خيطا خفيا بين السماء والقلوب لا ينقطع أبدا. لا تخف من السقوط، فالطلاب الذي تحتك أرحم من الفراغ الذي فيك. حين تظن أن الأبواب كلها أغلقت، ستدرك أن المفتاح لم يكن خارجك يوما. نظف أفكارك بالصمت، اخزل ماضيك بالدموع، واترك خلفك كل ما يسرق صفاءك. لا تبحث عن الكمال، فالنقصان هو الدليل أنك حي.
لا تطلب المجد من الناس لأن الحقيقة لا تصفق. عش خفيفا واسع للخير دون انتظار، وابتسم حتى لو لم يكن هناك من يراك. أنا لم أكن قديسا، كنت بشرا مر بكل شيء ثم تعلم أن النجاة ليست أن تفوز بل أن تفهم لماذا سقطت. إن وصلت إلى هذا الإدراك فاعلم أنك بدأت تسير نحو الضوء الذي لا يخبو. دع العتمة تسكن ماضيك ولا تزرها مجددا، وإن اشتاقت روحك للسكينة فاسجد، لأن الأرض تعرف من يعود إليها نادما. النور ليس في السماء فقط، إنه يسكن صدرك منذ ولد، ينتظر لحظة صدق كي يخرج للعالم. توقف القارئ عند السطر الأخير. كانت هناك نقطة صغيرة بعد الكلمة الأخيرة، لكنها بدت كنجمة أغلقت عليها ورقة، كأنها ختم الرحمة الذي ختمت به السماء حياة رجل غير مصيره بدمعة واحدة. ومن يومها بقيت الرسالة تتداول بين الأيادي، تقرأ بصمت، ويقول من يقرأها: هذا ليس موتا، هذا عبور نحو النور الأبدي. بعد سنوات من رحيله كانت المدينة تنام باهتة كما لو أن ضوءها فقد لونه، لكن في إحدى الليالي انبثق وهج غامض من المئذنة التي أحبها سليم قديما. لم يكن برقا ولا شعاعا عاديا، كان وهجا يتسع ببطء كأن السماء تعيد وعدا نسيه البصر. في تلك اللحظة استيقظ طفلا صغير في حي فقير، نهض من فراشه العتيق، خرج إلى الشرفة يحدق في البريق القادم من بعيد، ثم همس لوالدته النائمة: أمي، هناك رجل في الضوء يناديني، يقول لا تخف. ارتجف صوت الريح وتحركت الستائر برقة غير مألوفة. كل من كان نائما شعر بأن شيئا يلامس قلبه بلا تفسير. لم يعرف أحد لماذا، لكن الدموع انهمرت في أعين كثيرة دون سبب. في الصباح امتلأت الجدران برسومات غريبة، وجوها باسمة، أيادي ممدودة، كلمات بخط لا يقرأ تماما لكنها تشبه الدعاء. الناس ظنوا أنها صدفة، لكن العجائز أقسموا أن تلك الإشارات لم تكن بشرية. ومنذ تلك الليلة تغير كل شيء. توقف الغضب في الأسواق وعم السلام الأزقة، حتى الطيور صارت تطير على ارتفاع نقل كأنها تبارك المارين. لم يفهم أحد كيف، لكن كل من كان يمر بجانب المسجد يشعر بحرارة لطيفة في صدره. وفي فجر آخر وجدت في باب المسجد لوحة صغيرة منقوش عليها بخيوط ذهبية: ما دام النور باق في القلوب فلن يبتلع الظلام والأرض أبدا. عندها أدرك الجميع أن الرسالة لم تنتهي بموته، بل بدأت من جديد في كل إنسان ما زال يبحث عن ذاته بين العتمة والبصيرة. مرت أعوام كثيرة، تغيرت المدن، تبدلت الوجوه، اندثرت الحكايات، لكن بقيت تلك القصة تروى همسا في الليالي الماطرة. كل من يسمعها يشعر بحرارة تسري في أنفاسه، كأن الزمن يخبره سرا لا يقال بالكلمات. في قرية بعيدة عن الضجيج نشأ فتى يافع اسمه يوسف، عيناه تلمعان بصفاء نادر، يحمل بين ملامحه سكونا يذكر من حوله بشخصية لم يعرفوه. كان يمضي ساعات على التلال يتأمل الأفق، ينصت إلى الصمت كأنه يسمع نداء لا مصدر له. ذات مساء بينما كانت الغيوم تعجب النجوم، رأى وبيضا صغيرا يتلألأ بين الأعشاب الجافة. اقترب بخطوات مترددة فوجد صندوقا خشبيا مغطى بالتراب. فتح الغطاء فظهر بداخله ورق قديم يفوح منه رائحة المطر. كانت تلك الرسالة التي كتبها رجل مجهول منذ زمن بعيد، حروفها تلمع تحت ضوء القمر كأنها حية. قرأ يوسف سطر ببطء شديد، فشعر أن كل جملة تلمس شيئا دفينا بداخله، كأن الكلمات تعرفه أكثر مما يعرف نفسه. وعند آخر سطر أحس بأن صدره امتلأ بدفء لم يشعر به من قبل. منذ ذلك الليلة تغير الفتى تماما، بدأ يزور المستشفيات، يجلس بجوار المسنين، يبتسم للأطفال دون سبب، ويقول لمن يسأله: هناك شعاع لا يرى لكنه يقودني حيث أحتاج أن أكون. مرت الأيام ودعا صيته بين الناس كإنسان غامض يعيد الأمل لكل من يلقاه. لم يكن يعرف أنه الحامل الجديد لتلك الروح القديمة، أن البذرة التي زرعها التائب الأول وجدت تربة جديدة لتنمو من جديد. وفي غروب براق كلوحة سماوية
وقف يوسف على الجبل نفسه الذي كان سميم يبطل منه قديما. رفع رأسه نحو السماء، أغمض عينيه وقال بهدوء يشبه الصلاة: يا من أنرت قلب ما قبلي، اجعلني طريقا لمن بعدي. هبت نسمة باردة وتحركت الأشجار بانحناء تشبه التحية، ثم انتشر في الأفق خيط من نور أبيض اخترق الغيم، كأنه توقيع السماء على استمرار المعجزة. وبنهاية القصة اكتب لي في التعليقات هل أعجبتك القصة أم لا، وهل تريد أن أصنع منها جزء ثاني أم لا. ولا تنسى الاشتراك بالقناة والتفعيل بالريبيروس كي يصلك كل قصة جديدة هنا. وشكرا لك على متابعتي للنهاية. تحياتي لكم، عمر يوسف.